هذا انت اللي باغية، هو سمعت تقول l'avantage، سمعت. حنا شريناها وانا سيت فيها. سير الحاج سير. اجي اجي الملكه، اجي الملكه، اجي. شكون هو؟ شحال هذا مبروك؟ قول والله. لا خالص. صحه، وهذاك راه هو تا صباح. شحال خرجوا اخويا؟ شحال خرجوا؟ شنو نقولوا؟ بقى شويه، انا بغيت نوضو، عز عليا. ها كسلان ويلي تجاك ناعس، ها هو احسن منه واقف. حيدي شرخيه خي، شوف لا باين بسخفان، باينة فيه السخفه في قلبه. لا كاينه اللي كيديروا له القنبه وما كيتباعش. هذا الشيء هذا مزيون يعني. شحال هذا المعلم؟ ها؟ 5600، 5600. الثمن ديالو 5400. باش تتحيدها ليه، فهمتي؟ ديك الربعية باش بحرة تحيدت ديك 400. هذا مقدر مزيون. شوف المعلم، المعلم هذا الصغيور هذا. 310 الوالدة. شوف سيدي دخلي تشوفي من داخل انت ونصور في السموني، انا ما كنعرف والو، انا باقا كندير الاغلاط في الثمن، والله ما تديوش عليا حيت اول عام كنجي انايا لبلاصه الحولي، باقا كنعطيكم الاغلاط. فينو هذاك ياك؟ الخميس خميس الخميس. اجي، شحال هذا المبروك؟ هذاك 450. تبارك الله. وحجاب الله. ما شاء الله، غنعيط بالبقره، والبقرة كانت كدير هاد الثمن الشريف. دابا ولات البقاء ب 4 المليون. لا والو، ها البقر طايح. طيح الله. الله، شوف كون كان ديال كيعجب الحليب. كون كان كيعجبني انا نعيط بالبقر، نعيط لي بالبقر احسن ليا من الحولي، والله الا لا كاين البقر دابا طايح على الحولي. ايوا اش غنقول لكم، الله يجيب التيسير. هذا شحال؟ 400، والله تتحشم تقولها، والله تيحشم يقول واحد 400. والله الا راه باين فيها الصوفه. 400 فين 400؟ وش ايش قال 400 وياش؟ 450، نحسب لكم 430. يا واخا تخليها عبر 400 ما عنديش. الله لو اتحدوا هذا العام وقالوا ما كاينش العيد، جلسوا تضربوا الغلا على قلبكم. شحال كتقول هذا المبروك؟ ها؟ شوفي هذا بحال هذاك اللي شفنا دابا. شوفي هذا، ها هذا اللي عطينا، هذا كيقول 350 هذا. هذا هو 300 ثمن البيع هذا 300. ها؟ ماشي 300 وما مرحبا ما. لا والله ودي لا كان قال دابا راه حنا عطيناكم الثمن. مشاهدي العزاز، انا كنقول عيطيح بالحق راه طلع على نهار الجمعة، طالع على نهار الجمعة، الاسعار طالعه. قال لا قلت لك طلع على نهار الجمعة، الجمعة كان شوية مخفض، عندك طلع السبت والبارح لحد اليوم باقي طالع. كاين عطله دابا. الا كانت عترخاص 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 حتى الاخر، حتى الليلة د العيد. اي اللي باغي يسافر وباقي عنده شي حاجة غادي يبيعها بالرخا. ما يمكنش الناس يبقى. اسي محمد، شحال هذا المبروك؟ 460. 460، 460. السلام عليكم. سلام. شحال هذا المبروك؟ 200، 300، 200. هكا مع خلي على 200، في غادي ب 300، قال 200 وغادي يطلع ل 300. ها بلاتي. 390 هو اللي كبير درهم. 290 قال، وهذاك راه هو هذا الزرع زين. والله ما حسبت شي حاجه. حيت انا مشى ليا هذيك الحساب فمي. اه، مشى لك الحساب. باش كتحسبوا نتوما؟ كتحسب درهم بالحساب ولا القصراوه. بالفرانك ولا انا باش؟ نقول لك الثمن ديالي. كتحسب بالحساب القصراوه، هي عندها واحد الحساب شكال. 220. لا. علاش؟ وخلينا نتقداو. لا، لا، لا. خلينا نتقداو من لا، عندك لا، شوي. لا لا. لا الشيطان. اوه يوه 120. شي راه اللي سمع شي ثمن كيهرب. عطوني 280 فيهم، ما بغيتش نبيعها. والله يجيب لك التيسير، الله يجيب لك التيسير، شنو الله يجيب لك. يسهل على كل واحد. الله يسهل عليك ويجيب لك ربي التيسير. وما بغيتيش مع لا لا، يلا خلينا، يلا يلا. ها لا، صورت هذيك، صورت. ايه، خلنا عليكم بالله، واش هذاك ديال 420؟ غير قولوا لي من عندكم، ها واش هذاك ديال 420؟ شحال هذا المبروك؟ اجي. كيجري معاه. هذا 7000. والله تا كتديو كثر، اسمح دير هذا. 450. تبارك الله، وهذا اللي شاد السيده؟ 280. شحال؟ تي ما كتمشي عندك الناعسين، ما الفايقين ما عجبوك. ما قلت لك مبيوعون، قلتي لي هذا. عندي واحد السيساني. ها والسيسه هاد الدبيزه، ها قتله، ها الزلط شنو داير، ها. اللي مشى الحيط لها. هذاك 430. شحال؟ 430. واش ما باغيينش المسكين يعيد هذا العام ولا؟ كلشي قاعد ان شاء الله. ايوا ما بايناش. بإذن الله. ما بايناش بهاد الصفة ديال الثمن هذا، ما باينش مسكين المسكين. شوية الغلا راه كاين. ايوا راه قالت لما انا راه غادي وكيتزاد الغلا. صافي، الغلا طالع، كلشي زاد. زاد زاد، عام الجمعة اليوم زاد. كنا نقولوا حنا راه ينزل، ساعة كيزيد. جيب لنا هذيك الخروف نشوفوا. وليني بنادم مول الغلم براسو قال لك راه طلعت الغلم، راه كتزيد تطلع، وقال لك راه يكون رخا، ولكن راه خير موجود. حق هاد العام جات في وسط القرايه، ما سافرش بنادم، بنادم ديال طنجه كامل باقي في طنجه. ملي كتجيب العطلة كيكونوا سافروا، كيمشيو كل واحد من شي مدينه، كيمشي يشري من مدينته، وكيكون شوية باقي من هنا لفوق طنجه يجي فيها الحوليه الغالي. لا اختي، هاد المرة نبقى نمشيو للبلاد نشريو. ماشي هو هذا، ماشي هو هذا. لا شدي الزهرة، قلبي الزهرة، انا ما نعرفش. شحال هذاك؟ لا لا حليب. 130. 460. السلام، شحال هذا المبروك اللي كيعلف؟ لا، في واحد السيسانه. ها؟ السيسانه ها. اه. يلا عجبك الحاجة تولوا عليها، يلا. يلا فيه ولسيسه وتاولوا عليك انت كتقولها. ربي يفرج علينا. نهار الجمعة كنتي راه عندك الرخاء على اليوم. نهار الجمعة كان رخاء على اليوم، الله يجيب التيسير. نهار الجمعة. اه، كان الله رخاء. اعلم، الله اللي طلع. الله. طلع على كل شيء. الله يسهل ما صعب، الله يسهل ما صعب. والمهم المشاهدين ديالي، غنخليكم على هذا الفيديو الاخير الثاني ديال نهار الاثنين. نهار الجمعه. ديال نهار الاثنين، دابا ديال لا الخضبه كيطير. درت جوج فيديوهات في نهار واحد. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. شريت هو هذاك، ما شريتش حتى نهار اخر عاوتاني ان شاء الله. الغلا اليوم المشاهدين ديالي العزاز، والله الا الغلا. الجمعة ولا الخميس الفايته. هذاك راه هو داك اللي كيتهز حدا خوه. شحال المعلم هذا؟ 450. تفاهمتي انت وجارك، متفاهمين. اما ما بعضهم وحده ولا وحده. الله الا شوف اه العنبه السوق دير ليه. لي معاك الا قلتي المليون الواحد ما يعطيكش داك الثمن قليل. وانا ري شنو كيعلف. سير سير، شوف شوف شوف، هذا ما غناخذوش من عندك. شنو كتعلفوا؟ شنو كتعلفوا؟ شنو كيعلفوا؟ شنو كيعلفوا؟ هذا تبيعوا ب 5000، حرام عليكم. شنو كتعلفوا؟ والله ما نشري من عندك هذا تب 2000 درهم، ما نشريش من عندك. شنو كيعلفوه؟